ايش اقول ايه غير اسب الامر لله واقول حول ولا قوه الا بالله واقول حسب الله ونعم الوكيل. اول مره في حياتي النهارده الفولات يتعمل بيهم المنظر دي. هات لهم المنظر دي، هات لهم المنظر كله ده من العيون، كله ده من البص والقر. ده زارع فول، ده معاه بهايم، ده معاه. حسب الله ونعم الوكيل في اي واحد يبص في مالي، حسب الله ونعم الوكيل في اي واحد يبص في زرعي، حسب الله ونعم الوكيل اللي يبص في عيالي، حسب الله ونعم الوكيل في كل حاجه، حسب الله ونعم الوكيل. جاموسه النهارده طارت معاي في الزرع كسرت ده كله من العيون والقر والبص. جاموسه طارت كده كسرت ده كله من قر. معاك جاموسات، معاك بقرات، معاك برسمات، معاك فولات. هنقعدوا للبص، هنقعدوا للخ، هنقعدوا للعيون. طيب الفشلني يقولوا فاشل، اللي شربني شابو يقولوا شرب شابو، اللي سكرني يقولوا سكر. حسب الله ونعم الوكيل. اديناه جبناهم دخلناهم جوا الحوش. طب يعني يا اولاد اللي فشلنا احسن، اللي قعدنا صايعين افضل، اللي رحنا لمؤاخذة نشرب ونسكر أجمل وأحسن عنديكم. يعني الواحد يسيب عيشته يا أولاد، يسيب عيشته عشان أنت معاك بقرات ومعاك جاموسات ومعاك زرعيات ومعاك. ربنا كرمنا كديته، ربنا كرمنا وربنا خلقنا كديته. نقولوش الحمد لله، نسيبوش الراجل ده مكافح في عيشته. طب نروحوا فين؟ ما معناش عيشه. سيبنا الكويت بسببكم، بسبب قركم وبسبب نمنيمكم وبسبب لسنتكم وبسبب ده لابس، ده مش شيك، ده بقي فخم، ده بقي رخم، ده بقي كذي، ده بقي كذي. سيبنا الكويت بسببكم والقر وجينا من الكويت. سيبناها عشان عيونكم بصيتوا لنا في البنطلون اللي معنا نلبسوه وبصيتوا لنا في القميص اللي معنا نلبسوه ووعينا لزرعياتنا ووعينا لعشتنا. فولاد زي الجاموسه من القر، اللي يقول لك ده معاه جاموسات، واللي يقول لك ده معاه زرعيات، واللي معاه يقول لك معاه ده مش عارف عجلات. ما تسيبونا في حالنا الله يرضى عنيكم. والله العظيم عنقضوها بالعافيه، والله ما عنقضوها بالعافيه. تغركش المظاهر، تغركش اللبس، تغركش. قسما بالله الفولاد دول انا معطلع لهم من الساعه 6 الصبح، اقسم بالله ما اروح بعد العشاء. عشان ايه؟ عشان معانا جمل، معانا بهيمه، معانا دي تاكل. فيرضى عنيكم. حلوا عيوننا عنكم، حلوا عيوننا عنا الله، يعني عيونكم عنا حلوها. سيبونا نعيش، سيبونا نربوا عيالنا، سيبونا نزرعوا زرعياتنا. اللي زرعنا زرع زين ده زرع زين، اللي زرعنا زرع شين ما المال والودا فشل. اللي زرعنا لنا فولات وجينا ناكلوا خيرهم وريعهم بصينا فيهم. البهيمات مطلعينهم في الصبح للخلي، بصينا البهيمه زي اللي الجنه، والله البهيمه زي اللي الجنه. فالله يرضى عنكم. حسب الله ونعم الوكيل اللي يبص في مالي، حسب الله ونعم الوكيل اللي يبص في عيالي، حسب الله ونعم الوكيل اللي يبص في نفسي، حسب الله ونعم الوكيل اللي يبص في ارضي وزرعياتي. حسب الله ونعم الوكيل. وهفضل اقولها وربك مخلص الحقوق. حسب الله ونعم الوكيل في اي واحد ظلمني في اي شيء من اول الزمان. حسب الله ونعم الوكيل في اي واحد ظلمني من اول الزمان، من في اي شيء مش مسامحه اليوم القيامة لغاية ما نتقابل عند رب العالمين. اي واحد تدبر لي في مكيدي، اي واحد تدبر لي انه لا مؤاخذة يكره فينا الناس او يعمل فيا لغز او يودينا في اي مشكلة او حسب الله ونعم الوكيل. قسما بالله اليوم القيامة ما هسامحه. وكلمة حسب الله ونعم الوكيل كل صبح مع تتقال ومع تخلص الحقوق. قسما بالله كلمة حسب الله ونعم الوكيل النهاردة لها 3 سنين، 3 سنين ما راحت عن لساني. وفيه اللي رب خلص الحق وفيه ومش عاوز احكي كتير، ومش عاوز احكي كتير. بس والله العظيم عيني غليظة ورقبتي كدك دي، وقسما بالله حنجرتي تجيب من الصعيد لأسوان ومن أسوان لإسكندرية. قسما بالله حصلت غليظة. قسما بالله صوتي ما نفتحه وجعورتي والله ما حد هيكفي لي. غركمش إن الواحد مختصر ومؤدب ومحترم.
ما تغركمش ان الواحد قاعد في حاله وفي عيشته، ما تغركمش ان الواحد واخد طريق الادب وطريق الاحترام وطريق السلوك المحترم. بس اقسم بالله ما تتفتح الحنجره ما هوقف. وحسب الله ونعم الوكيل، دي اخر كلمه تتقال.